قلنا من البداية نفس الوجوه. قلنا من البداية نفس الوجوه. التغير اعتقد 2% الانتخابات. دوامة بلدنا ذول كنتوا وقطعتوا البلاد شوية شوية. الاعمى شاف شال مفتش شلون يمكن يرقص بجفيه شوفيه. بعد علما نروح ونشتكي الحال، نشوف الناس هاي احلام وردية. عراق انت صدق بس ما عشت وياي، نضالك خلصيته بدولة غربية، والشاهد ما تصدق ارد اقول لك زين كل جيب بسترتك بيه جنسية. الله، شو استوى بجناسيه كذا انت هنا؟ شو استوى بيهن؟ شو استوى بجناسيه كذا انت هنا؟ سقطهن وعيش بدولة عربية، مو شرط العراق، اختار اي عربان حتى لو سعودي ومن بني امية. الله، يلا قوم قوم سقطها الجناس اليوم حتى نعيش اخي ينظر على اخي، ولا تخليه ببالك يوم تلف هناك، لا تخليه ببالك يوم تلف هناك باوروبا، تظل شامخ وجنسيتك عراقية، ونعلمك بالاول ابتدائي اعمل واجتهد ولا تغيب بالتصويت، بالتصويت لا تقول انا شو علي، ذمه برقبتك كل ذمم هاي الناس، الفقير اللي بيهم وسيد وعلويه. يمكن تتعظ من حكي هذا وياك، امشي بشارع ولا تقول شخصية، وشوف بعينك ايش فيها الشوارع هاي، بكل شارع تلاقي لك مجدية. اي والله صح. والحل؟ الحل اعتبر المجدي نازح بهاليوم، ابنوا له صريفه بيوت طينيه، ما يريد الشقق والشوكه والسكين، بس سد الرمق راتب وخرجيه، حتى من يزورك فلان لو فلتان، حتى من يجيك فلان لو فلتان ويقول لك مجادي عندك شوية، تقدر تحكي وتسولف عدل وياه وتقول له اي نعم قمت انطي رواتب 100%، مو عيب العراقي يجد بالحارات اذا مسؤولنا ما عنده تربيه. الله.